السلام عليكم طلاب. نبدأ وياكم محاضرة جديدة اليوم بعنوان Development of Sex Organ. محاضرة اليوم بسيطة جدا إن شاء الله، ما راح أدوخكم وقصيرة. Development of male and female sex organs. The sex of an individual is determined at moment of fertilization. Males have a pair of chromosomes designated as X and Y. Females have two X chromosomes. On the Y chromosome, a gene called sex determining region of the Y determine whether the gonadal tissue in the embryo will develop into male or female sex organs. The protein encoded by the SRY gene acts as a regulatory mechanism to control the expression or function of other developmental genes in the body. احنا at time of fertilization راح يتقرر خلاص هذا الجنين اللي او هذا الانديفيدوال اللي راح يتكون هل هو male or female. زين، اذا كانت sperm that fertilized the oocyte carrying Y chromosome اذا الانديفيدوال راح يكون male. اذا carrying X chromosome الانديفيدوال راح يكون female، لان XY معناها male while وXX معناها female. زين، هسه في حال كان انه الانديفيدوال كارينج XY كروموسوم يعني male، يعني Y كروموسوم. الواي كروموسوم يحوي على gene called SRY gene which is means sex determining region of Y chromosome. This gene determine whether the gonadal tissue in the embryo will develop into male or female sex organ. يعني بوجود هذا الجين الجونات راح تتحدد النمو مالتها. إذا موجود ال SRY جين معناها الجونات راح تنمو على شكل male sex organ. إذا اللي هي التستس، إذا ما موجود هذا الجين معناها الجونات راح تنمو على شكل female sex organ يعني الأوفر. Normal development of the sex organs. Development of the internal and external sex organs depend on the presence or absence of SRY gene. قلنا هسه هنحكي على internal sex organs. During first several weeks of development, it's impossible to tell by external inspection whether the unborn child is a boy or a girl. زين، بأول أسابيع زين بعد sex organ ما مبينة، احنا قلنا لحد نهاية الشهر الثالث يلا ممكن بأسبوع 12 زين أو ممكن بالألتراساوند أعرف هذا الجنين هو ميل أو فيميل، لكن بالبداية خلال الأول أسابيع بالإنسبكشن ما أقدر أعرف. Gonads don't start developing until the 7th week. وكذلك الجونادز تبدأ تنمو بالأسبوع السابع. The tissue that gives rise to the gonad is called indifferent. يعني بالبداية الجوناد هي ما محددة هل هي للميل أو الفيميل، فالتشو اللي راح يسويها نسميه indifferent. لكن هذا الاندفرنت تشو ممكن ينمو إلى testis زين أو ينمو إلى ovaries depending on the presence of Y chromosome، وبالتالي على ال SRY gene زين، وبالتالي على الأكشن of هرمون. الهرمونات اللي راح تنتج هي راح تحدد هذا الاندفرنت تشو هل يتحول إلى ميل أو فيميل sex organ. هاي الصورة شو نشوف بها هنا؟ لحد الأسبوع السادس زين نشوف إنه الإمبريو have both male and female ducts. هاي الولفيان duct هي الميل duct والمولاريان duct هي الفيميل duct، وهاي الجونادز زين اللي هي indifferent tissue بالأسبوع السادس. شو يصير بعدين؟ إذا ال SRY جين موجودة يعني الواي كروموسوم موجودة زين راح شو يصير؟ راح يصير الجوناد تستس، وهذه الولفيان داكت راح تنمو إلى شنو؟ اليوريتر زين، العفو إلى الميل جينيتال داكت زين سوري راح تنمو إلى الميل جينيتال داكت زين. بينما إذا ال SRY جين ما موجود فالإندفرنت تشيو راح تتحول إلى ovaries، والولفيان داكت راح
شنو راح تصير بها degeneration، تختفي. زين، وراح تنمو المولاريان داكت الى يوترس and uterine tube. هنا لما الاس ار واي جين موجود راح يسوي لنا تستس. التستس راح تعطي تستوستيرون. التستوستيرون هو اللي يحفز الولفين داكت ديفلوبمنت، بينما اذا ما موجود بالاوفري هنا ماكو تستس، فبالتالي ما راح يساعدنا الديجنريشن بمن الولفين داكت، وراح شنو ينمو؟ راح ينمو المولاريان داكت اللي راح يسوي لنا ذني اليوتراين تيوب واليوترس. اوكي and part of the vagina. زين، اذا هنا هاي بالاسبوع السادس. بالاسبوع ال14 راح ياخذ الريبرودكتيف سيستم شكله النهائي. الميل داكتال سيستم جينيتال داكت، زين، راح تتصل باليورثرا. بالميل اليورثرا is a common for both genital and urinary system. زين، هذه اليوترس، العفو هذا التستس، هذا التستس، زين، اللي هي كانت بالبداية indifferent ونتيجة وجود الاس ار واي جين صارت تستس. التستس راح تعطينا تستوستيرون يحفز الميل جينيتال داكت. الجينيتال داكت مال الميل العفو اللي هي الفاز ديفرنس والابيديديميس، زين، راح تتصل باليورثرا اللي هو كون، بينما بالفيميل لا، اليورينال سيستم ما له علاقة بالجينيتال سيستم. هاي كان يعني الكلام راح يكون توضيح للصورة السابقة. يقول in the figure notice that at 6 weeks بالأسبوع السادس male and female have the same type of ducts. قلنا اثنيناتهم عندهم مولارين وولفين duct، الميل عنده مولارين وولفين والفيميل عندهم مولارين وولفين duct. During this indifferent stage an embryo has the potential to develop into male or female. بهاي الفترة هاي ممكن يتحول إلى male أو female، لكن اعتمد على من؟ على الاس ار واي جين. إذا الاس ار واي جين is present protein called testis determining factor is produced that regulate the initial development of the testis. إذا أكو SRY جين راح يطلع لنا بروتين اسمه testis determining factor، هو اللي يحول هاي الindifferent tissue إلى testis. زين، the testosterone produced by the testis stimulate the Wolffian ducts to become the male genital ducts مثل ما شفنا بالصورة. The Wolffian duct enter the urethra which belong to both urinary and genital or reproductive system in male. زين، انتي مولارين هرمون cause the مولارين duct to regress. انتي مولارين هرمون هم يعني ينفرز من التستس. خوش، فهنا إذا نشوف بالصورة المولارين duct اختفى. المولارين duct ليش؟ لأن التستس إضافة لعطت التستوستيرون اللي يحفز الديفلوبمنت مال الولفين duct، عطتنا انتي مولارين هرمون سوى لي ريجريشن بالمولارين duct، بينما هنا ماكو تستس، فبالتالي ماكو انتي مولارين هرمون، فنمى المولارين duct. In the absence of SRY gene, the ovaries rather than testes develop from the same indifferent tissue. إذا ماكو SRY gene فبالتالي تتكون ovary ما تتكون testes. زين. Now the Wolffian duct regress. ليش؟ لأن ماكو تستوستيرون على متحفز النمو مالتها. المولارين duct develop into uterus and uterine tube لأن ماكو شنو؟ ماكو أنتي مولارين هرمون عم يوخر المولارين duct. The estrogen has no effect على الولفين duct، ما راح يخليها تنمو، ما راح يأثر عليها، فبالتالي يصير بها regression. A developing vagina also extends from the uterus. There is no connection between urinary and genital system in the female. At 14 weeks, the primitive testes or ovary are located deep inside the abdominal cavity. An inspection of the interior of the ovary would indicate that they already contain large numbers of tiny follicles, each having an ovum. زين، إذا بالأسبوع 14 نلقى التستس والأوفري موجودات بعدهم بالأبدومينال كافيتي، ولما نسوي دايسكشن للأوفري راح ألقى يحتوي على فوليكلز، كل فوليكلز تحتوي على أوفر. Toward the end of development, male testes descend into the scrotal sac. بالفيميل الأوفري تبقى بالأبدومينال كافيتي. إذا بالأسبوع 14 التستس والأوفري اثنيناتهم انترا أبدومينال، بينما نهاية الحمل زين راح نلقى التستس تنزل للسكروتوم، بينما الأوفري تبقى بالأبدن. زين، هسه اكو مصطلح يقول default sex. زين، why is the female gender sometimes referred to as a default sex؟ ليش اني اقول انه default sex الفيميل هو الديفولت؟ default يعني هو الشيء اللي
حتمي وبديهي انه يصير هذا default sex الفيميل. ليش؟ لأن يقول the term default sex has to do with the presence or absence of Y chromosome in the fetus. يعني إلى علاقة بوجود أو عدم وجود ال Y chromosome. On the Y chromosome, SRY gene produce a protein called Sertoli cell in the testis to produce mullerian inhibitory substance. This causes Leydig cell in the testis to produce testosterone نفس ال SRY gene, which signal the development of male sex organs اللي هي vasal difference والepididymis penis إلى آخره. Without the SRY gene and this hormone cascade, then female structures will begin to develop. يعني إذا الإمبريو لما يتكون على أنه فيميل حد ما يبدي يشتغل SRY gene، لا ذيك الساعة يتحول إلى ميل. زين ليش؟ لأنه قلنا ال SRY gene ينتج لنا بروتين يخلي التستس تعطينا mullerian inhibitory substance. الموليريان inhibitory substance تشتغل على Leydig cell عم تعطينا التستوستيرون اللي بهالحالة زين التستوستيرون راح يشتغل على الاندفرنت اورجان راح يسوي لنا male sex organ. زين إذا ماكو SRY gene فبالتالي هاي الهرمونات ما موجودة على مود تشتغل على الاندفرنت تشو تسوي تستس، فبالتالي الفيميل ستراكشر راح تنمو. زين هسه نجي على external sex organs. Well, the external sex organs are also indifferent at first. يعني بالبداية هم ما أقدر أقرر أو ما مقرر. They can develop into either male or female sex organs. At 6 weeks, small bud appears between the legs. This can develop into male penis or female clitoris. هنا يقول بالبداية ما أقدر شو اسمه يتحدد هل هو male أو female. بعدين من 4 to 6 weeks راح تظهر هاي البد زين between الليجز بد أو الليمب بد. زين هاي راح تنمو إلى شنو male penis or female clitoris، هم احتمالا على SRY gene. At 6-9 weeks, urogenital group bordered by two swellings appear. اوكي هذا اليوروجينيتال جروب زين راح يظهر ويا شنو منه تو swelling موجود اليوروجينيتال جروب بعده زين with the two swellings appear. By 14 weeks, this group has disappeared in male, and the scrotum has formed from the original swelling, while in female the group persists and becomes the vaginal opening. Labia majora and labia minora are present instead of the scrotum. These changes are due to the presence or absence of the hormone dihydrotestosterone, which is manufactured in the adrenal glands and prostate glands from testosterone. هاي الصورة هسه بالبداية من 4 ل 6 أسابيع ما أقدر أحدد هل هو ميل أو فيميل. زين راح يطلع عنا اليوروجينيتال جروب. هذا اليوروجينيتال جروب راح يصير بيه disappearance زين بالميل ويتكون البنس، ومن السوالنج اللي صار داير مدار اليوروجينيتال جروب راح يتكون سكروتوم. بينما بالفيميل اليوروجينيتال جروب بيرزيست راح يبقى ويتحول إلى فاجينال أوبن، والليبيا ميجورا والليبيا ماينورا راح تكون مكان السكروتوم. اوكي زين these changes اللي هي external genital changes is depend on the presence or absence of dihydrotestosterone. زين شنو اللي يحدد انه الاكسترنال جينيتاليا راح تتحول الى male penis وسكروتوم او female vagina and labia minora و labia majora؟ اللي يحدد هذا الشيء هو الوجود او عدم وجود الدايهيدروتستوستيرون، هرمون الدايهيدروتستوستيرون. الدايهيدروتستوستيرون يطلع من المصدر مالته ادرينال جلاند والتستس، يعني مو بس التستس. من التستوستيرون، يعني التستوستيرون يتحول الى دايهيدروتستوستيرون by the adrenal gland and the testis، وهذا الدايهيدروتستوستيرون راح يشتغل على ريسبتورز موجوده بالاكسترنال جينيتاليا راح تعطيني الميال جينيتال اكسترنال جينيتال اورجن. اذا ما موجود هذا الدايهيدروتستوستيرون زين لاي سبب كان الاكسترنال جينيتاليا راح تكون فيميل. زين هذا كان النورمال سيكونس اوف ديفلوبمنت. اوكي
هسه نجي على abnormal development of the sex organs. It is not correct to say that all XY individuals develop into males. Some XY individuals become females نسميهم XY female syndrome. Similarly, some XX individuals develop into male زين نسميهم XX male syndrome. يعني هل صحيح انه كل اللي XY كروموسوم راح يكون بالاخير منظره النهائي ميل؟ لا، اكو شيء اسمه XY female syndrome. وهل كل اللي هم جينيتيكالي XX كروموسوم راح يكون منظره الاخير فيميل؟ هم نقول لا، اكو شيء اسمه XX male syndrome. In the individual with the XY female syndrome شنو اللي راح يصير؟ A piece of the Y chromosome containing the SRY gene is missed. يعني هو XY لكن الواي ما يحتوي على ال SRY gene. احنا قلنا اساس التفرقة بين الميل والفيميل بالديفلوبمنت مال الجونات هو البريزنس او الابسنس او SRY gene. الانديفيدوال هو ديفولت راح يصير فيميل، لكن اذا اكو SRY gene راح يصير ميل. هسه اذا انا عندي XY لكن هو فيميل، شنو المشكلة؟ المشكلة انه هذا ال SRY gene مست من الواي كروموسوم ويصيح لها هاي العملية ديليشن. خوش ما موجود، فبالتالي ما يشتغل زين، فبالتالي ما راح تصير كل العملية. راح يصير هو جينيتيكالي XY لكن فينوتايبلي منظره female. In individual with the XX male syndrome, the SRY gene has moved. The SRY gene moved to the X chromosome. هي بالخارج phenotypically هي male لكن genetically XX. ليش؟ لأنه ال SRY gene translocated moved to the one of the X chromosomes. صحيح translocation. زين هسه ال SRY gene شنو الفانكشن مالته؟ ال SRY gene cause testes to form and then يعني أول شي يسببها يخليها تتكون and then the testes secrete these hormones. زين the SRY gene cause testes to form. أول شي راح يتكون testes وبعدين التستس تبدأ تعطينا شنو؟ أولا testosterone stimulate the development of male genital ducts اللي هم epididymis, vas deferens, seminal vesicles, ejaculatory duct. بعد راح شو يخلي ال SRY gene testes تعطي الانتيموليارين هرمون اللي prevent further development of female structures and instead cause them to degenerate. انتيموليارين هرمون يشتغل على الموليارين duct يصير regression، فبالتالي لا يساعد اليوتراين تيوب ولا يساعد اليوترس. الدايهيدروتستوستيرون direct the development of the urethra, prostate gland, penis and scrotum. يعني من عندي دايهيدروتستوستيرون الاكسترنال جينيتاليا راح تصير male organ، بينما اذا ما عندي دايهيدروتستوستيرون الاكسترنال جينيتاليا راح تصير female organ. زين شنو يعني ambiguous sex differentiation؟ يعني مبهم. الاكسترنال جينيتاليا تكون مبهمة الشكل، منظرها ما محدد هو الميل أو female. The absence of any one or more of these hormones result in ambiguous sex determination. The individual has the external appearance of female although the gonads of female are absent. يعني هو بال inspection زين شكله female، لكن من اجي اسوي له deep investigation مثلا اشوف الابدومينال كافيتي مالته ما راح القى female gonads. زين اكو مصطلح اسمه androgen insensitivity syndrome. شنو هذا؟ يقول in androgen insensitivity syndrome these three types of hormones اللي حكيناها ذيك الساعة اللي هي testosterone, dihydrotestosterone, anti-mullerian hormone are produced by testes during the development. كل شيء على أصوله. لكن the individual develops as a female. ليش؟ because the receptors for the testosterone are ineffective. يعني كل هرمون يشتغل على receptor. زين إذا receptors مال هذا الهرمون ما موجودة كأنما الهرمون ما يشتغل. خوش؟ فبحالة الأندروجين insensitivity syndrome الهرمونات موجودة لكن الريسبتورات ما موجودة. فالإكسترنال جينيتاليا develop as a female and الولفيان duct degenerate internally. ليش؟ لأن هو التستيرون موجود لكن ماكو ريسبتور للتستيرون عم يشتغل عم يسوي stimulation الولفيان duct. زين the individual doesn't develop a scrotum
همينة لأنه ماكو ريسبتورات تستقبل الدايهيدروتستوستيرون. So the testes fail to descend and instead remain deep within the body. The individual develops the secondary sex characteristic of female and no abnormality is suspected until the individual fails to menstruate. يعني أنا عندي شكلها خارجية فيميل. ليش؟ لأنه أنا عندي تستوستيرون، عندي دايهيدروتستوستيرون، عندي أنتي هرمون، لكن ريسبتورات إلها ما موجودة. خوش؟ ماكو ريسبتورات للتستوستيرون. فالإكسترنال جينيتاليا راح تتكون بالأخير فيميل، ماكو ريسبتورات للدايهيدروتستيرون والتستوستيرون. والولفيان دكت راح يصير ديجنريشن العفو. ليش؟ لأنه الولفيان دكت راح تتحول إلى ميل جينيتال دكت. زين؟ بوجود ريسبتورات للتستوستيرون راح يشتغل عليها. إذا ماكو ريسبتورات راح يصير ديجنريشن. زين؟ The individual doesn't develop scrotum ولا ليش؟ لأنه ماكو ريسبتورات تستقبل الدايهيدروتستوستيرون، والتستس fail to descend وإنما تبقى بالأبدومينال كافيتي. زين؟ فايش راح يصير؟ راح يصير عندي external appearance female لكن internally مو female. ليش مو female internally؟ لأنه ما تكون الأوفري. زين؟ ما تكون عندها أوفر لأن هي أصلا XY. فالسكس كاركترستيك سكندري سكس كاركترستيك للفيميل موجودة. زين؟ وماكو شي abnormal يعني تنمو كفيميل، لكن لما تكبر توصل مرحلة الميناركل ماتشوريشن بيوبرتي العفو راح تلقاها ماكو menstruation. من نجي نحلل راح نلقاها absent ovary بس external genitalia موجودة، نسوي لها genetic examination نلقاها XY. زين؟ شنو سبب الXY هنا؟ انه هي Androgen INSENSITIVITY syndrome. المصدر Human Biology 2017 وشكرا جزيلا.